باش نشوفوها في ال famille نتاع les coutures ouvertes. Donc شفنا couture ouverte simple, couture ouverte surfilée. تو باش نشوفوا couture ouverte surfilée et surpiquée, donc فيه زايد عليها ال surpiqûre. Donc اول حاجه كالعاده ديما ال repérage نتاعنا. Donc نعمل القفا, donc ال symbole نتاع القفا. بعد donc باش نعمل ال surjet نتاع ال pièce نتاعي, donc على الوجه. Donc نقلب ال pièce لهنا sur l'endroit, voilà. Voilà, surfiler la première pièce. La deuxième pièce, donc هذا القفا, donc هذا الوجه. Donc ديما ال surfilage يكون على الوجه، ها على الوجه نتاع ال pièce. Voilà, donc هذايا surfilage. نمشي donc بعد ال surjet, donc باش نعملوا l'assemblage كالعاده. Donc لهنا الوجه, donc هذايا الوجه, donc هاك ال symbole نتاع القفا كيف كيف لهنا. Donc ال symbole نتاع القفا باش يجي من الفوق ومن اللوطه. Donc لهنا نعمل l'ajustement نتاع les deux pièces, نونجاجي ال pièce نتاعي sous pied plisseur. نعملو point d'arrêt, 3 points. بعد je maintiens l'extrémité نتاع les deux pièces, شد les pièces من هنا وبيدي. Donc نحاول باش نستوي les pièces على بعضهم tout au long de la couture. Voilà, ويدي اليمين juste باش ناخذ ال repère نتاعي نتاع ال 1 سنتيمتر على ال repérage اللي حكينا فيه قبل، اللي هو الشطر نتاع ال vis مع ال plaque à aiguille. Donc لهنا ça dépend, donc كل واحد عنده repère يخدم عليه. كيما نجمو نحطو un guide margeur. Donc فما الذكيرة, donc اذا كان عندي مشكلة نتاع repérage, donc فما ذكيرة لهنا aimant تلصق, donc نخدم على جنب الذكيرة. Donc نحطها في ال valeur اللي نحب عليها انا. Donc تنجم تخدمني ل 1 سنتيمتر كيما تنجم تخدم اي valeur اخرى. نوصل للاخر, donc نكمل هنا ال point d'arrêt. Voilà, donc بعد l'assemblage normalement نمشيو للحديد. Voilà, باش نحدو قبل. Donc نعملو repassage لهنا. Donc لهنا je vais écraser ال couture نتاعي باليد. نجم نمشي للحديد نحدد بالحديد، كيما نجم directement بيدي هكا نحل ال pièce ونجي نحط لهنا باش نعمل ال surpiqûre. Donc احنا ال couture نتاعنا couture ouverte surpiquée هكا ولا لا؟ Donc لهنا باش نعمل double surpiqûre، يعني باش نعمل surpiqûre 1 ملم على اليمين، 1 ملم على اليسار، و 0.5 على اليمين par rapport ل 1 ملم، و 0.5 على اليسار. Donc نحط ال bord هذايا ال milieu الخياطه باش نحطو على ال pied presseur من داخل باش نتحصل على ال 1 ملم. Donc كيما تعلمنا déjà نخدموا ال 1 ملم قبل، ويلزم لهنا وانا نخدم ديما نتفقد اللي ال couture نتاعي couture ouverte. ردوا بالنا باش ما تتسكرش ال couture لهنا، donc تولي ما عادش couture ouverte. Donc حتى بيدي déjà نجم ان نتفقد est-ce que ال couture ouverte ولا لا. Donc 1 ملم على اليمين، 1 ملم على اليسار، ومن بعد voilà. Donc هذايا الشيري هذايا. Donc نقلب توا ال pièce. Donc خدمت فيكسيت ال partie هذايا، donc باش نفيكسي توا ال partie الاخرى. Donc كالعاده donc ديما ال repère نتاعي هي ال milieu نتاع ال couture. Donc نحط ال pied presseur نتاعي voilà ونكمل point d'arrêt. Donc لهنا هذا ال milieu نتاع الخياطه، شفتوا بعدت 1 ملم منا، 1 ملم منا. تو باش نبعد 0.5 0.5 par rapport لل 1 ملم. معناها توا كي باش نخيط باش نجي لهنا. Donc على اليمين وعلى اليسار باش نعمل 5 ملم. Donc شوف، كنت نجم avec une machine double aiguille، ماكينة فيها زوز اباري، نعمل deux passages، معناها passage على اليمين و passage على اليسار، تعطيني اربع خياطات، donc 1 ملم et 0.5. C'est clair؟ تنجم تكون الخياطة لهنا فيها surpiqûre واحدة nervure هكا، معناها واحدة منا واحدة منا، كيما ينجم يكون فيها 0.5 0.5، كيما تنجم تكون فيها أربعة. C'est clair؟ Donc عندنا لهنا plusieurs possibilités. Donc كيما خدمت هذايا، نخدم الشيره الاخرى. Donc les surpiqûres، donc نسميوهم احنا surpiqûres، ال rôle نتاعهم هو انهم اول حاجة décoration. Donc يعملوا كيما شفتوا لهنا كاني زدت une valeur ajoutée، كاني عملت décoration لل pièce، لل couture نتاعي. Donc ولات فيها couture، donc ولات lisible، ظاهره، حتى من البعيد تظهر. Donc الحاجة الثانيه، ال valeur de couture ما عادش تتحرك. Donc شوف، كي نعمل couture ouverte بلاش surpiqûre، ال valeur de couture تبقى مسايبه من اللوطه، هكا ولا لا؟ شوفوا لهنا، كي نقلب من هنا، c'est déjà ولات presque مشدودة ال pièce. Clair؟ Donc ال rôle الاولاني هي décoration، donc باش نعطي aspect على ال pièce، كاني باش نحيي ال pièce نتاعي. وال rôle الثاني donc هي la fixation نتاع ال valeur de couture. Les surpiqûres.